سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم لقيتوني خرجت درت شويه ديال لي كورس على برا ويلا رجعت للدار وغادي نوجد الغدا ديالي، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم الطريقه اللي كندير بها انا اللحم مشوي على الفخر. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنا راه عندي جوج ديال لي بياس ديال اللحم. هذا طرف ديال كتسمى، ما عرفتش كيفاش غنشرح لكم. مهم كتكون اون بياس الوس بحال هكا، وهذا راه غير اللحم فيلي بوحديتو. دونك انايا بالنسبه لاسيزونمون ديال هاد الجوج ديال القطع ديال اللحم راه كيكون ساهل، ما كنديرش فيه شي حاجه اللي صعيبه. كندير شويه ديال الملحه، وكندير كذلك الزار ديال المولا، كندير بالنسبه للزار ديال المولا خصو يكون كفايه. وغادي ندير كذلك شويه ديال لي زيرب دو بروفونس، بالحق غير واحد شويه، غير باش كينسموا لينا، ماشي بزاف. ردوا البال مع الكميه اللي غادي ديروا، مهم غير شويه. وعاوتاني هاد لي زيرب دو بروفونس راه على حسب الذوق، انا كيعطيوني مذاق زوين في اللحم ديالي. وغادي ندير شويه ديال زيت العود كذلك، وغادي نخلي هاد القطع ديال اللحم ديالي ندخل فيهم هاد الماريناد هادي. قبل ما نوجدوا الفخر ديالنا وقبل ما ندوزوهم في الفخر، هاد القطع هادو راه فاش كيطيبوا ديك الساعه عاد كتقطعوهم بشكل طولي بحال هكا، وكل واحد ديك الساعه راه كيهز الكميه اللي غادي يقدر ياكل في الطبسيل ديالو. كتكون مرافقه مع شويه ديال لا سالاد كيف العاده كيف ما عودتكم، وشويه ديال لي فريت ولا شوفوا نتوما وباش باغيين ترافقوها. شويه ديال الرز بسمتي كذلك كيتماشى مزيان مع هاد القطع ديال اللحم. المهم هذه هي الطريقه ديالي انا نزيد شويه ديال المولا، شويه ديال البوافغ ديال المولا من جهه اخرى، وصافي نخليهم يتشاملوا مزيان قبل ما نشعلوا الفخر ديالنا. الوقت المهم اللي كتكوني كتوجدي فيه الفخر ديالك والسلطات ديالك راه كيكون كافي باش ان هادو كيدخل فيهم داك العطريه ديالهم، وملي كطيبيهم كيكون البنه ديالهم زوينه. انا ما كنديرش فيهم لا بصله لا داك القزبور ومعدنوس مقطع لا حتى شي حاجه، كنديرهم بهذه الطريقه هذه فقط. دونك المهم انا وريتكم كيفاش كندير القطع ديال اللحم ديالي. غادي نحضر كذلك معكم السلطه، ولكن دابا درت لي كورس غادي نمشي نحاول نغسل اللي غادي نغسل ونديزانفيكتي اللي غادي نديزانفيكتي. المهم نرتب اللي خصو يمشي للفريغو واللي خصو يبقى على برا، ومن بعد نرجع معكم باش نكملوا الوجبه ديال اليوم. وها نتوما معايا، خليكم معايا بارابور النهار ديال اليوم، غتشوفوا عاوتاني واحد الطرف ديال النهار كيفاش غادي ندوزو ان شاء الله. المهم البنات انا لقيتوني هنايا يلا غسلت الحوت ديالي وقلت غادي نوريكم. راه انا كنشقى شويه اليوم، كنشقى جبت هنايا لادوغاد، داك لادوغاد نورمال ها هو عندي هنا. المهم دابا كنخليه يتسقطر مزيان. ها نتوما كيف كتشوفوا راه انا قطعته بهذه الطريقه. عند قلت له يديروا لي قطع بحال هكا بحال هذا الشكل هذا. بالنسبه للطاجين ولا لا بلونشا شوف على حسب. المهم ديك الساعه فاش غادي نبغي نطيبوا البنات راه غادي كذلك نشارك معكم الوصفه وكيفاش غادي تكون. المهم كنت باغا نشارك معكم الشرموله
ديال الحوت، ولكن كنظن ما غاديش ندير له الشرموله اليوم، حتى المره اخرى وندير معكم الشرموله ديال الحوت. دابا غادي نخليهم غير هكا حيت عندي بزاف ديال الحوايج خصني نصاوبها في نفس الوقت، ما غيمكنش ليا ندير لهم الشرموله. دابا غنخليهم غير يتقطروا مزيان، ومن بعد غادي نديرهم في لي ساشي دو كونجيلاسيون ونديرهم في الكونجيلاتور. خديت كذلك هنايا شويه ديال سان بيير اللي وجدنا البارح في لا فيديو. انا تقاداو ليا ومشيت عاوتاني جبت نفس الحوت لانه بديك الطريقه اللي وريتكم في لا فيديو راه كيجي غزال على بلونشا غير بشويه ديال الزبده، كيجي غزال في الطياب. المهم ها هو البنات، انا عاودت مشيت خديت لا سان بيير وقدوها ليا فيلي بهذه الطريقه هذه. وراه فاش غادي نبغي عاوتاني نصاوب ليها كومون ديراج لا سيزونمون ديالها باش نطيبها ان شاء الله، راه غادي نتقاسم معكم كذلك الطريقه. المهم انا غادي نمشي نغسل شويه ديال الدجاج لانه عندي شويه تاع الدجاج خصو يتغسل، ونقاد داك الحويجات الاخرين اللي خصهم يتقادوا في الثلاجه. ومني غنبغي نصاوب لا سالاد اللي غنرافقوا بها هذا اللحم هذا ان شاء الله غادي نرجع معكم باش نوريكم الطريقه ديال السلطه اللي غنرافقوا بها اللحم، وخليكم معايا. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا راه انا قديت هذا الحوت ديالي، راه انا ساليت قديت كلشي في لي ساشي دو كونجيلاسيون. غادي ندخل هادشي كامل دابا للكونجيلاتور، راه قديت كل حاجه بوحدها. بلاتي نقرب لكم واحد شويه. المهم انا قديت اي حاجه غادي تدخل الثلاجه. ها هما لي ساشي دو كونجيلاسيون قديتهم، قديت القطع بحال هكذا، وغادي ندخل كلشي للثلاجه البنات. هما نخليهم هنايا، غندخلهم دابا للثلاجه. كما قلت لكم الحوت ما بغيتش نشرملو حتى المره اخرى، وغادي ندير له الشرموله ديالو. والدجاج ديالي البلدي راكم عارفين غسلته، وانا راه ما كنبغيش كلشي حتى الدجاج ما كنبغيش يبقى ليا هكا لانه كيخصو تدخل فيه العطريه. دونك انا غادي نشرملو معكم كيف ما انا مولفه كنديرو، وكنخليه عندي في الفريغو حتى هو كنديرو كنقادو على حساب واش. هنا مثلا عندي 3 ديال الدجاجات، غادي ندير تقريبا 3 ديال لي بلاستيك، كل واحد في سميتو كل واحد في بلاستيكه ديالو غنديرو في كونجيلاتور. دونك كندير ليه الملحه وكندير ليه البزار وغندير ليه العطريه ديالو كامله. يعني فاش كنجبدو انا ما كتبقى خاصاني حتى شي حاجه، كندير فقط الخضره ديالي وزيت العود في الطاجين ولا شوف كيفاش غادي نطيبو. من ناحيه العطريه كتكون ما بقات خاصاني حتى حاجه. دونك غندير الملحه، غادي ندير البزار انا ديجا غسلته مزيان نقيته مزيان، وراه ما يحتاجش نقول لكم كيفاش تغسلوا الدجاج، راه كلشي تبارك الله كلشي الناس كيعرفوا كيفاش يغسلوا الدجاج، ما نحتاجش نقول لكم ها طريقتي في غسل الدجاج وها سميتو. الناس كلها كتعرف كيفاش كيغسل الدجاج بشويه ديال الملحه وشويه ديال الحامض والى اخره. البنات راكم عارفين راه كنا كنعرفوا كيفاش نغسلوا الدجاج. المهم انا الحماس ديالي هما راه باقيين حدايا، وكنقضي هادشي الاخر في نفس الوقت بيدما هذا بيدما نسميتو بيدما نشعلوا الفخار، نكون رتبت كلشي في نفس الوقت ونكون حيدت عليا الخدمه كامله. دونك درت شويه انا ديال البزار ديال المولان، وغادي نزيد كذلك واحد شويه معلقه تقريبا ديال عاوتاني البزار اللي مطحون باش بحال يكفيني، لانه راه عندي 3 تاع الوحدات هنا. وغادي نزيد كذلك معلقه ديال السكينجبير ومعلقه اخرى هي 2 ديال المعالق. وغادي ندير كذلك سميتو لو كوركوما حتى هو غادي ندير 2 المعالق. انا راه الدجاج ديالي كنشرملو كامل، كنشرملو بحال كنوجد في الطاجين. هذه هي طريقتي انا، هكا كندير من شحال هذه باش ما كنضيعش الوقت. كنجبدو كيكون كلشي عندي مقاد. وغادي ناخذ كذلك القزبر ومعدنوس والثومه اللي راكم عارفين البنات انا ديما ما كنصاوبهم، ماشي حتى انا اللي كنصاوبهم باش ما نكذبش، انا ما كنصاوبهمش، البنت اللي كتصاوبهم دائما، وراكم عارفين كنديرهم في الكونجيلاتور كيكونوا موجودين دائما عندي. هادو عامرين فاش كيكونوا 4 5 في الكونجيلاتور، فاش كيساليو عاوتاني كنديروا 4 اخرين 5 اخرين. المهم راه دائما كيكون القزبر ومعدنوس والثومه، هذا فيه القزبر معدنوس الثومه شويه ديال زيت العود وشويه ديال الملحه وديال البزار. دونك غادي ندير كميه كافيه وغنشرمل الدجاجات ديالي
وغادي نقادهم في دي ساشي دو كونجيلاسيون وغنديرهم كذلك في الفريغو. المهم انا هكا كندير، انا هذا هو طبعي، كنحيد دائما عليا هادشي ديال اللي خصو يتشرمل كنديرو في سميتو، كنديرو في الثلاجه، ومن بعد فاش كنبغي نجبدو راه كنجبدو كنحطهم غير في الطاجين، كيكونوا مقادين كنحطهم في الطاجين، كنزيد عليهم زيت العود والخضره ديالي وداكشي اللي باغا ندير وكنوض نايضه. دونك المهم البنات انا غادي نخلطهم مزيان، غادي نشرمل هادشي ديالي مزيان، ندخل فيه العطريه ونخليه على الاقل واحد نقولوا واحد تقريبا 15 دقيقه على برا، حتى 15 دقيقه حتى 20 دقيقه تيشرب ليا هاد العطريه كامله، الدجاج ديالي يشرب العطريه كامله. الكركمه بالنسبه اللي ما كيستحملهاش في اليدين، الكولوراسيون ديالها في اليدين يدير ليغات. انا من الناس اللي ما كنخدمش بالليغا، وعمركم ما غتشوفوني كنخدم بالليغا لانه ما كنستحملهاش. انا جو سوي كالكان دو مانويل، خصني نخدم بايديا، الا ما خدمتش بايديا راه ما يمكنش ليا الليغا، كتقنطني شي حاجه اللي كتقنطني. انا زعما غير تنقول باز لهادوك اللي تيكونوا تيخدموا بالليغات ولا كيقدموا وصفات بالليغات، ما عرفتش كيفاش كيديروا باش انهم يستحملوا الليغا في الخدمه ديالهم، انا ما كنقدرش. المهم غادي نكمل بهذه الطريقه، غنخلي الدجاج ديالي كله يتشرمل. راكم كتعرفوا هاد الدجاج البلدي الا ما تشرملشاي وبقى وشرب العطريه ديالو سميتو، فاش كطيبيه عاوتاني راه ما كتكونش فيه ديك البنه اللي غتبغيها تكون فيه. المهم غادي نخليه يتشرمل مزيان مزيان مزيان، وراه في نفس الوقت راجلي مسكين كيصاوب لينا شويه ديال القهوه، لانه خرجنا ورجعنا ودرنا راسنا صراحه، وقال لي واش تشربي القهوه؟ قلت له اه، قال لي غادي يصاوبها. دونك فوالا غادي نشرملهم بهذه الطريقه ونخليهم يرقدوا مزيان، ومن بعد 15 دقيقه البنات راكم عارفين 15 دقيقه حتى 20 دقيقه غادي نقادهم في لي ساشي كونجيلاسيون ديالي ونديرهم في الكونجيلاتور. المهم انا غادي نمشي ندخل دابا هاد الحوت ديالي اللي قديته هنا، وكيف ما عارفين ها هما سميتو اللحم ديالي راه باقي هنايا كيشرب العطريه ديالو، وغادي نوجدو السلاده مجموعين. ولكن قبل هذا الشيء غادي نشرب القهوه ديالي، نخلي هذا الشيء يدخل فيه العطريه ديالو، ومره غادي نجي عاوتاني نميلونجي نحركو باش لي الفوق يطلع لتحت واللي لتحت يطلع للفوق، جو فو دير اللي لتحت يطلع للفوق واللي الفوق يهبط لتحت، ودخل فيهم العطريه مزيان، دخل فيهم الملحه ديالو مزيان، وراهم تغسلوا بالحامض مزيان. دونك ما غنحتاجش نعصر عليهم الحامض، صافي بركه عليهم، نخليهم غير يشربوا العطريه ديالهم، ومن بعد غادي نقادهم. هادشي اللي كاين احبيباتي. بلاتي نغسل يدي البنات انا جايه. المهم غسلت يدي غير باش ما تبقاش مقنطاني. غادي ندير هادو في الفريغو، خليكم معايا. انا غندير هادو في الفريغو بالزربه، ندير هادو في الفريغو ونرجع معكم. كاع هاد لي طوخشون ساكن فاش كنستعملوا هاد الكركمه راه كيوليو صفرين، حتى اليدين كيوليو صفرين حالتهم صراحه، ولكن ما عندي ما ندير. والمهم انا خرجت خديت عاوتاني كيف العاده داكشي اللي كان ناقصني اليوم. انا غنوريكم البنات، خديت شويه ديال لا كريم ليجير ديال بغينا نصاوبوا لي كوب كيك للدراري، تقاداو بيا هذا ومشيت خديته، وتقادات ليا الزبده اليفير مشيت خديتها، و خديت راكم كعارفين انا راه دائما هاد الماركه هذه كتعجبني بزاف. علاش؟ لان لي برودوي ديالها راه ما كاين محسن منهم.
دونك غتلاحظوا ان الزبده ولا الحليب ولا بزاف ديال الحوايج اللي بحال هكا لي برودوي ليتي راه كناخذ غير هاد الماركه هادي. وخديت كذلك البنات خديت كذلك لا كريم فريش حتى هي كانت تقادات ليا. هذه بريزيدون راكم عارفين هي اللي كنبغي انا، وما كنبغي ناخذ حتى شي حاجه اخرى من غيرها. المهم حتى هي تقادات ليا، مشيت دزت هاد الجوج اليوم. وشنو اخر خديت كذلك؟ خديت شويه ديال الشيدار وشويه ديال السومون. هادشي اللي غندير لكم. ما كانش عندي الوقت صراحه باش نتقاسم معكم لي كورس كاملين بالتفصيل، ولكن منين كاينين البنات كيبقاو يصيفطوا لي ميساجات كيقولوا لي تقاسمي معنا، ديري شي نهار تقاسمي معنا فيه لي كورس كاملين اللي درتي. المهم اليوم راه خرجت غير بالزربه، انا وراجلي ما كانش عندنا الوقت بزاف، وهادو هما لي كورس اللي درت اليوم، شي حاجه غير قليله. كان تقاد ليا حتى هاد لو شيدار وجبت منه، وجبت كذلك لو سومون كان تقاد ليا وغنصاوب به دي كيش. وان شاء الله فاش هاد المره يكون عندي الوقت، انا اغلبيه كنديرهم دي بتي ساندويتش هكايا كاسكروت، وان شاء الله هاد المره فاش نبغي نصاوب بهم لو دي كيش صغيورين ولا شي حاجه راه غادي نشارك معكم الوصفه ديالو. وخديت كذلك لا باتا بيتزا اللي هي موجوده، راكم كتعرفوني الاغلبيه ما تبغيش نضيع الوقت، كيخصني الحاجه تكون موجوده اللي غنجي غنقادها وصافي. وخديت هاد لي بان كيف لي بان بيتا راكم عارفينهم، هذا سبيسيالمون ديال لي بيتزا. كتقدري تاخدي هاد لا فورم هادي وكديريها في الفران، كتعمرها بحال البيتزا، سيرتو بوغ لي مارغريتا راه كتجي خطيره وسهله في التحضير. وخديت كذلك وي شيري جاريف بيبي tu veux le bonbon اوكي تو سويت. وخديت كذلك البنات لو باني باني، راكم عارفيني بالنسبه للتبوله والهذا وفاش كنصاوب بابا غنوج. المهم راكم عارفيني كيخصو يكون عندي حتى هو دائما موجود. وخديت البنات ما غنقدرش نوريكم كلشي اليوم غير صبروا عليا، مره اخرى ان شاء الله ندير لكم فيديو سبيسيال ديال لي كورس. اليوم ما عنديش الوقت صراحه، المهم غير كنوريكم غير دي فلاش وصافي. خديت كذلك شويه ديال العصير، خديت هذا وهذا اليوم، وخديت لي دانون للدراري، خديت الحليب وخديت شويه ديال البيسير، وخديت الحامض لان الحامض البنات راه اساسي عندي في الكوزينه. ما يمكنش ما يكونش عندي الحامض، ما كيخطانيش. وهذا العصير حتى هو ديال الكوكو البنات، انا راه من محبين العصيرات ديال الكوكو. فاش كنكون في بلاد الكوكو راه كنبقى ناكل فيه بالليل وبالنهار هكا كاينه طبيعي. مي فاش كتكوني في بلاصه اللي ما عندكش لا بوسيبيتي تاكلي الكوكو بداك الطريقه، راه كتشري غير العصير وصافي. هادشي اللي كاين. دونك البنات اش غنقول لكم، وخديت لي طوماط سوريز باش غادي نصاوب السلطه ديالي انا وياكم اليوم. وخديت كذلك سميتو خديت كذلك شويه ديال وخديت كذلك السلطه ديك الخضره، ما عرفتش شنو سميتها بالعربيه، باش غادي نوجدوها اونصومبل. وشنو اخر وخديت عاوتاني كنظن داك شويه ديال لي جامبون ديال البولي لقيناهم زوينين. وهانتوما البنات هنايا انا حطيت هنايا طمعت هادو البيض ديال الحوت داك لا سان بيير كان فيها هاد البيض ديالها. ومني غادي نشوي قلت غادي ندير عليهم شويه ديال سميتو ديال الملحه وديال البزار، وغادي حتى هما ينشوهم في نفس الوقت مع دوك الحيمات. تنسالي شويه ديال اللحم وغادي نديرهم غير هكا كينات حتى هما باغا ناكلهم. وليت كنطمع في الماكله بلا قياس. المهم البنات راه هادشي اللي كاين اليوم بالنسبه لي كورس. وخليكم معايا، انا غادي نشرب دابا القهوه ديالي، غنمشي نشرب القهوه ديالي لانه صراحه عييت
نمشي نشرب القهوه ديالي ومن بعد نرجع معكم باش نصاوبوا شلاضه اونصومبل. صافي. المهم البنات انا راني مشيت شربت القهوه ديالي ورجعت معكم، وكان كيسحب ليا ساليت من الروينه ديال سميتو ديال داكشي اللي كان خصني ندخل الثلاجه، ونسيت هذا الصاك هذا راه كان بقى ليا محطوط في لاطيراس على برا، وخصني نقاد هادشي هذا حتى هو. دونك انا غنوريكم في نفس الوقت هذا الصاك هذا شنو كان بقى فيه. كيسحب لي كلشي يتقاد في الكونجيلاتور، ساعه ما كناش قادينه كلشي. المهم خديت هذا البان دومي هذا، راكم عارفين الدراري ولا حتى الكبار صراحه لي ساندويتش راه ضروري كناكلوهم. وخديت كذلك هاد لي زونشوا ماريني، راه كنبغيوهم مره في لي ساندويتش كيكونوا ساهلين. الواحد ما عندوش الوقت كيصاوب ساندويتش فيه شويه ديال لو بور، شويه ديال لي زونشوا ولا شاركوتري وكاينو بنايض. وخديت كذلك هاد البان برجر هذا، هاد لا مارك البنات راه هي احسن وحده في البان دومي ولا في البرجر. انا كننصحكم به بزاف الا كنتو كتقلبوا على شي ماركه اللي الخبز ديالها رفيع، راه هي هذه البنات. سيروا شريوها، ما تبخلوش على راسكم في هاد بحال هاد المسائل هذه. راه جو دي با راه سي لا ميور زعما. وصافي شنو كان بقى ليا هنا؟ بقى ليا كذلك شويه ديال الفلان، بقى ليا هادشي كامل ما كتبتوش، راه كان كيسحب لي راجلي رتب كلشي ساعه. يلا كنلقى هاد الصاك هذا خلاه على برا، كنت كنقلب على الشلاضه ديالي باش غادي نغسلها ونبداو في التحضيرات ديال الشلاضه، وانا نتفاجئ بانه الصاك كله هذا ما قادوش ليا، خلاه ليا على برا نساه. المهم انا غادي نقاد هاد الشيء، غادي نديزانفيكتي بطبيعه الحال. هاد الشيء اللي باقي ما ديزانفيكتاش كنظن انه راه ديزانفيكتا ليا هادو، غير هو ما رتبهمش. راه هو دار ليا حيت ما كيخليه حتى شي حاجه، غير كيدخل من الباب نيشان كيبدا باول حاجه هي كيبدا يحيد ليا داكشي اللي خصو يديزانفيكتا. وشريت كذلك هاد لا كريم ريكوري ديال الفران وديال البوطه، راكم عارفين افيكاس هادي، ولكن كانت تقادات ليا ومشيت عاوتاني خديتها. وخديت البنات لو بيمون اونتيي، راكم عارفيني كنحماق انا على هاد لو بيمون ديال لي زونتيي، راه خطير ولكن كيكون مجهد. المهم انا ما كيخطانيش، كيسالي واحد كنجيب واحد، كيسالي واحد كنجيب واحد. وكيف العاده سيريلاك الصغيور ديالي، لانه تبارك الله هو ما نعاودش لكم راه كيخصو 3 4 ديال الباكيات القلالين في كل 3 4 جوغ. تبارك الله باكيه هكا راه ما كدوش ليا تقريبا 3 ايام، ما كدوش 3 ايام صراحه. وخديت كذلك هاد لي غاليت دو ري، ومن بعد راه غادي نقادو انا وياكم ان شاء الله لي غولو دو برانطون. ندير لكم وصفه ديال لي غولو دو برانطون على طريقتي بهاد لي غاليت دو ري، وغنوريكم الطريقه كيفاش تقدروا تستعملوه. بالنسبه اللي ما كيعرفوش، اللي كيعرفوا راه ماشي مشكل، اللي ما كيعرفوش راه غنشارككم الطريقه نهار نبغي نحضر الوصفه ديال لي غولو دو برانطون نوريها لكم. وهذا الشيء اللي كاين البنات. وخديت كذلك هادو لان الدراري تيبغيوهم. خديت هاد كومون ديراج هاد لي ميني بات اللي كيداروا مع الحليب. الناس راه كيديروهم مع الحليب وشويه ديال السكر الى اخره للوليدات. انا ما كنديرهمش بديك الطريقه، انا كنديرهم بحال فولوتي، ماشي بحال فولوتي كومون ديراج. انا كنديرهم صراحه بحال لابوي اللي كنكون درت. المهم كنديرهم يتسلقوا بوحدهم. وشي نهار غنوريكم هاد الطريقه هذه بالنسبه للناس اللي عندهم الوليدات وبغاو يجربوا هاد الطريقه هذه، كونوا اكيدين ان وليداتكم غيوليو ياكلوهم ليكم، غيحماقوا عليهم. دونك كنديرهم يتسلقوا في الماء عادي، في الماء. هاد الماركات هادو راه كنديرهم يتسلقوا عادي في الماء، ومن بعد فاش كتسلق ليا هاد لي باط الصغيورين هادو كيطيبوا مزيان. انا خديت لهم هادو ديال الفابي لانهم راكم عارفين الدراري كيعجبهم بحال هاد التخربيق هذا. وفاش كيطيبوا ليا مزيان كنحيدهم، كنديرهم في الزلافه، كندير معاهم السنيده وكندير معاهم لا كريم فريش. كندير معاهم تقريبا كميه كبيره ديال لا كريم فريش، وكندير معاهم 2 كيسان ديال دانون ديال الفاني.
وكتعطيهم للوليدات ديالكم في ان بول. وما نعاودش لكم كيحماقوا عليهم، وغادي نهار تجربوا هاد الطريقه هذه غتقولوا لي عندك الحق اجهاد، جربناها وعجبت الدراري. المهم البنات انا دابا غادي نخليكم وغادي نمشي نقاد هاد الشيء هذا، ومن بعد نرجعوا باش نصاوبوا لا سالاد بالزربه. ماشي تنصاوبوها، ما غنصاوبوهاش جميع صراحه، غنصاوبها بوحدي، ولكن فاش غنطيب اللحم ديالي وغنحط لا سالاد ديالي راه غنتقاسم معكم الوجبه ديال الغداء ديال اليوم ان شاء الله. يلا اتوطالور. Tu veux quoi, le Danone? Tu veux le Danone, hein? Attends, Yvette va te donner. Oui. Oui. Yvette va te donner, d'accord? Ok. المهم البنات انا هنايا رجعت معكم، راني قديت تقريبا بزاف ديال الحوايج، ويلا كنكتشف انني ما قاديتش كلشي. هادشي راه فاش كيخرج بنادم يدير النهار ديال لي كورس راه مصيبه حنا، خصك تقادي هادي وتقادي هادي وكتلقاي راسك نسيتي شحال من حاجه. راه يلاه جا راجلي عاوتاني ولقى انه كاين واحد الصاك على برا نسيناه في البالكون، كنبقى فيه داك اللوبيا اللي شرينا وداكشي اللي كنا شرينا من المارشي بوحديتو، القرعه الخضراء وشي حاجات اخرين. المهم نسينا حتى هما ما استفناهمش في الثلاجه. راه هو النيت معايا في الكوزينه، هو كيقادهم كيدير لهم نيطواياج وغادي يقادهم. وانا هنا البنات رانا غسلت لي فوي ديال الشلاضه ديالي مزيان، درتهم بشويه ديال الخل، عصرت عليهم شويه ديال الحامض والماء وخليتهم حتى تغسلوا مزيان، تنقاو مزيان. المهم كتغسلوهم 2 حتى 3 ديال المرات كيف ما كندير انا هكا، وكنحطهم على ضروري على شي شيفون من التحت، وكنعاود نشفهم هكايا شويه باش غير كينشفوا لينا ما كيكونوش فازكين، باش ما كتجيش الشلاضه ديالك ميها. خص يكون هذا الشيء ماشي فيه الماء بزاف. وغسلت كذلك لي طوماط سيريز ديالي هما عندي هنايا، ودرت البيض كيتسلق، كنتسنى البيض ديالي يتسلق، ومن بعد غادي ندير جوج ديال البواطات ديال الطون كيف ما كتعرفوا كالعاده. ديروا اللي بغيتو ديال الزيت ولا ديال الماء، انا الاغلبيه تندير ديال الماء ولا ديال الزيت، ما عنديش مشكل صراحه، كنخوي منهم داك الزيت ديالهم. كاين اللي كيديرهم بالزيت ديالهم، انا صراحه ما كنديرهمش بداك الزيت ديالهم لان كيكون فيه المواد الحافظه. انا كنخويه كناخذ غير الطون ديالي بوحديتو، هذه في حاله اذا كانت العلبه ديال الطون. والمهم وكندير شويه ديال زيت العود وشويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، وكنوجد لا فينيغريت. راه ديجا وريتها لكم، عندي بزاف ديال الانواع ديال لي فينيغريت اللي كنوجد، ديال البازيليك وديال زيت العود وديال شويه ديال المايونيز اللي كنخلطهم كنميكسيهم كاملين مزيان. كندير معاهم شويه ديال لو فينيغر. شوفوا نتوما لو فينيغر اللي كيعجبكم المذاق ديالو، فينيغر دو سيدر ولا فينيغر دو فان، شوفوا اي فينيغر نتوما كترتاحوا معاه استعملوه. المهم البنات هادشي اللي كاين اليوم. اشنو بغيت نقول لكم اخر؟ صافي غادي نبقى غادا بهاد الطريقه نقطع لي طوماط سوريز ديالي كاملين.
راكم عارفيني انا الشلاضه ضروري خصها تكون عندي. وكذلك البارح راه كنا صاوبنا كاين شويه ديال البرد للباب تخبط ديال لا كويزين حيت حلات ديال البالكون. المهم كيف ما كتعرفوني البنات انا راه دائما كيخص تكون عندي شلاضه في الطابله ولا شي حاجه اخرى ما يمكنش ما تكونش. وبارح راه درنا الروز بسماتي اونصومبل، وفاش درت الروز بسماتي اللي كنت رافقته مع داك لا سان بيير راه كان بقى ليا منه، لان الكميه راه كانت كثيره كان بقى ليا منه. واليوم بالنسبه لهاد الشلاضه ما غنحتاجش ندير معاها صراحه شي حاجه اخرى، غادي ندير غير الفخر ديالي دابا يتشعل، ماشي انا اللي غنصاوبو، غيصاوبوه هما اللي غيتكلفوا به، وهما اللي غيتكلفوا كذلك بشويه ديال القطع ديال اللحم. وغادي انا نصاوب غير هاد الشلاضه ديالي، وغادي نسخن الروز بسمتي راه باقي عندي ديال البارح، راه كيبقى زوين كتخليه في الثلاجه، كتسخنوه في الميكرو اوند على طومبيراتور اللي هي قليله بزاف، ديروا ريغلاج اللي هو هابط بزاف وتخليوه يسخن على خاطرو. وراه ما نعاودش لكم راه تيكون بحال صاوبتيه، يعني ما عندكش مشكل معاه الا كنتي خليتيه في الثلاجه ما عندكش مشكل معاه. دونك انا بقى عندي واحد لا بورسيون ديال البسمتي من البارح اللي كانت بقات لي وصافي. المهم غادي نسخنها زائد هاد لا سالاد وزائد اللحم ديالي. ها هو البنات راه باقي هنايا كيتشرمل هو باقي هنايا كتدخل فيه العطريه مزيان كيف ما قلت لكم. هاداك ديال البيض ديال الحوت ديال الحوت اللي بقى ليا انا في حقيقه درت ليه شويه ديال الملح وديال البزار وخليته جانبا تيساليو همايا فاش غيشويو اللحم ويساليو. انا هذاك البيض ديال الحوت صراحه غادي نشويه على الفخر وغنديرو في الطبسيل ديالي غنديرو في الطبسيل ديالي حتى هو طامعه فيه باغا ناكلو اليوم. المهم عيني فيه وصافي. دونك هادشي اللي كاين. انا غادي نكمل البنات الشلاضه ديالي ونصور لكم ملي غادي نسالي الوجبه ونحطها في الطبسيل. راه غادي نحط لكم الصور ديال الطبق النهائي ديال اليوم. نمشي نطفي على البيض راه صافي تسلق. المهم غادي نزيد البيض ديالي وغادي نزيد كذلك العلب ديال الثوم. ها نتوما غادي ندير هادو البنات، راه دائما كيكون عندي هادو عندي ستوك منه. المهم راه عندي بزاف. غادي ندير بالنسبه لهاد الشلاضه هادي غادي ندير 2 ديال العلب ديال الثوم وغادي ندير 5 ديال البيضات ولي طوماط سوريز راكم شفتوهم صافي. وغادي نصاوب لا فينيغريت ديالي. وهادشي اللي كاين بالنسبه لليوم البنات. يلا ما تنسونيش عافاكم لي بون كومونتير. ها هي القهوه ديالي باقا هنايا كنت نشرب فيها. ما تنسونيش البنات عافاكم لي بون كومونتير. وما تنسونيش كذلك بلي لايك الى عجبتكم الفيديو ديال اليوم ديال الروتين ديال هاد الخرجه والمشتريات اللي جبت بالزربه. واذا كنتو باغيين دي فيديو اللي بحال هكا اللي فيهم مثلا المشتريات ديالي في الاسبوع ولا شوف على حسب شنو نتوما باغيين تعرفوا شنو هما لي فيديو كي فوز انتريس خليو لي ان بار دانفو الميساج وانا ان شاء الله ندير لكم الفيديو اللي بغيتو ان شاء الله. دونك je vais vous dire à tout à l'heure avec la photo finale inchallah de mon repas et n'hésitez pas à me laisser et à me lâcher un très grand pouce bleu. allez الشلاضه ديالي وجدات انا درت فيها البيض ديالي اللي تسلق ودرت فيها كذلك الثوم وغادي نعاود نفكركم في لا فينيغريت كيفاش انا كندير ليها. راها سهله مهله واخطر فينيغريت بالنسبه لي سالاد تقدروا تستعملوها هي هذه اللي كنعطيكم انا. راها من احسن لي فينيغريت. دونك البنات غادي نحتاج معلقه بالنسبه لسميتو بالنسبه شوفوا عاوتاني على حسب الكميه ديالكم ديروا الفينيغريت ديالكم على حسب الكميه. غادي نحتاج لهاد البازيليك هذا راه خديتو هاد المره مخلط بازيليك وجنجامبر غنحتاجو معلقه. مهم شوفوا نتوما وشحال غادي ديروا. انا غادي ندير نص معلقه كبيره مثلا بالنسبه لهاد القياس ديال هاد السلطه اللي عندي. وهذه راه هي احسن فينيغريت. وراه وريتكم كذلك كيفاش تقدروا تصاوبوا هاد لاصوص بيستو بوحدها غير بالبازيليك الا ما كانش عندكم هذا موجود في الدار. وغادي ندير درت نص معلقه غادي ندير القياس مدوبل ديال المايونيز. الا كنت خديت نص معلقه غناخذ معلقه كبيره ديال لا مايونيز. وغادي ناخذ كذلك
الفينيغر الخل ديالي حتى هو معلقه كبيره حتى لجوج ديال المعالق، لان ما غنحتاجوش نزيدو حنايا الملحه ولا حاجه اخرى. ملي كنديروا حنا هاد الفينيغر ما كنبقاوش محتاجين الملحه، ما كنحتاجوهاش نهائيا. وكنزيد زيت العود ديالي كميه اللي غتقدني في هذيك الشلاضه. دونك انا غادي ندير تقريبا القياس ديال 3 ديال المعالق كبار حتى ل 4، وغادي ندير فوق منهم شويه ديال لو بوافغ دو مولان. وهذا مكان البنات بالنسبه لهاد لا فينيغريت، هادشي اللي كندير فيها. وراه ما كنخويهاش فوق من الشلاضه ديالي، لا كنخليها جانبا، كتحط دائما جانبا. فاش كل واحد كيحط الشلاضه ديالو في الطبسيل ديالو قدامو، ديك الساعه كيهز معلقه ديال لاصوص فينيغريت وكيضيفها للشلاضه ديالو. علاش كندير انا بحال هكا؟ لانه باش ملي كتبقى لك كتقدري تحافظي عليها ما كتخسرش. اما الا درتي كلشي مخلط، الفينيغريت مخلطه سميتو، الا كانت الكميه ديال لاصالات ديالك كثيره وما تكالتش، راك كتلوحيها للزبل، لان داك الفينيغريت ما كتقدريش تحافظي بها في الثلاجه من بعد. المهم البنات انا هنايا راني بالزربه وجدت البطاطا ديالي اليوم. ما بغيتش ندير الفريت وما درتش لي شيبس، انا درتهم هادو الغلاضين ماشي لي شيبس اليوم. هادي راه غير بطاطا مقطعه هكايا رونديل غلاط. والمهم ها هو الزيت ديالي كيسخن، انا غنتسناه يسخن مزيان وغادي نديروهم للدراري. راكم عارفين الدراري هما ولا سالاد وداكشي الاخر راه ماشي بزاف، سي با ترو سا. البنت عندي راه كتاكل لا سالاد ولكن الدري ما كيبغيش. المهم انا ضروري ندير لهم لي فريت. باقي ما سخناتش، انا لحقت باقا الزيت ما سخناتش مزيان. المهم نتسناها تسخن مزيان ومن بعد نديرها تقلى. المهم البنات انا راه الزيت ديالي ها هي سخنات هنا مزيان. دونك غادي ندير لي شيبس ديالي، ماشي لي شيبس، البطاطا هكا غونديل كيتقلاو. وهذا مكان انا غنكملها. وراه الاخرين راهم مكلفين باللحم على برا وصافي. الشلاضه ديالنا راها موجوده، واخا راه الكوزينه ترونات اليوم ديال بصح معليش. راكم عارفين لا ماشين بعد مرات كتخليكم داك الفراسات الصغارين ديال البطاطا ملي كتحيد ليها الجناب ديالها، هادوك ما ديروهمش يتقلاو باش ما يحرقوش ليكم. بحال هاد الفراتات اللي كيبقاو هنا لتحت ما كاينش علاش ما ديروهمش. المهم انا غادي نكمل ودابا غادي نحطو نتغداو، وراه غادي نحط لكم الصوره النهائيه ديال التقديم ديال المائده ديالي والطبق ديالي سورتو وشنو غادي يكون فيه. هادشي اللي كاين وخليكم معايا. المهم البنات انا الطابله ديالي وجدتها، وهادشي هو اللي وجدت اليوم بالنسبه للغدا ديالي. ها هما داك القطع ديال اللحم ديالي ها هما هنايا. الريسوطو اللي وجدت البارح راه باقي زوين، بقى لي منه انا سخنته. ودرت كذلك شويه ديال البطاطا غونديل بحال فريت للدراري. وها هي لا فينيغريت ديالي هنا، وعندي كذلك الشلاضه ديالي. وهادشي اللي كاين بالنسبه للغدا ديال اليوم. وبالنسبه للصوص اللي بغى شي حاجه راه كيزيدها. و فوالا هادشي اللي كاين. ما تنساونيش avec un très grand pouce bleu et à très bientôt dans une nouvelle vidéo. bisous bye. دونك هانتوما البنات هذا هو الطبق ديالي النهائي، وتنقول لكم بالصحه والراحه. à très bientôt.